عليكم ومرحبا بكم، نرحب بكم كاع ونرحب بالمتتبعات الوفيات تاوعي. وانا ما نعيطلكمش متتبعات، اكيد نتوما خواتاتي اللي ما جبتهمليش هما من كرشها. نقول لكم ربي يحفظكم ونبغيكم، ربي يشاهد عليا. وبلا ما ننسى خواتاتي اللي دخلوا جدد معايا للقناة، نقول لكم نورتوني وشرفتوني حبيبات قلبي. المهم نبداو الفيديو تاعنا كما العادة، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلوا على النبي خواتاتي في التعليقات، ندي الاجر معاكم وديروا لي هذاك ال j'aime ونبداو الفيديو تاعنا. باغي تقولوا لي ام البنات هذا الفيديو رانا شايفينه في القناة الاولى، نقول لكم حبيباتي شاركته معكم في القناة الاولى، وباغي نبدا نحط معكم روتيناتي والفيديوهاتي وكاطويه تاع العيد ومشترياتي وكلشي صوالحي كاع اخواتاتي، باغي نبدا نحط لكم في هذه القناة الثانية. المهم هذه وصفة اقتصادية خواتاتي وسهلة ومقاديرها متواجدة في كل بيت، وتفرحي روحك وتفرحي وليداتك. والبنة نقول لكم خواتاتي ما عندي ما نقول لكم، نتمنى من قلبي تجربوها. وبالنسبة للاخوات اللي سقسيتوني نصارحكم باش نكون صريحة معكم خواتاتي، الانسان ماشي عيب باش يخدم من داره ويطور روحه خواتاتي. انا راني نسعى، راني نعاون في الزوج تاعي، راني نحوس نطور من ذاتي، نطور نرسم اهدافي في المخيله تاعي، وان شاء الله بقدره رب العالمين وبقدره الله عز وجل نحققهم وبالتوفيق من الله. هذه هي. نقول اي اخت تعرفي موهبة عندك، حرفه، طيبي، مطلوع، اي حاجة تعرفي ديريها ما تقوليش لا، ابداي قولي بسم الله وتكلي على ربي. تعرفي ديري اليوتيوب ديري، تعرفي ديري مطلوع ديري، تعرفي ديري الكاطو ديري، اتكلي على روحك، ما تقعديش غير مجمعة وتشوفي. هذه هي كما يقولوا الوقت ما راهش يرحم، وليداتنا يستحقوا، يبغوا ياكلوا، يبغوا يلبسوا. هذه هي خواتاتي. وحتى لو كان كاع الزوج راه خدام، اللي وحده ما تصفق. هذه هي. انا نبغي ننشر معكم الطاقة الايجابية ونبغي نحفزكم اخواتاتي، نعاون روحي ونعاون الزوج تاعي، ما نقولش غير دايرة يديا في مكتفه يديا ونشوف. راني نحوس نلبس بناتي غاية، نحوس نوكلهم غاية، نحوس نلبس انا تاني غاية، نحوس نبدل، فهمتوني الشيرات. انا باش نكون صريحه معكم وما ندركش عليكم، خاطرش نتوما بيكم اللي راني واقفة خواتاتي. قناتي الاولى راني بعتها خواتاتي، راه داها عليا المشتري، لحد الان مازال ما ديتش الدراهم من عنده. المهم خواتاتي انا ان شاء الله كي يخلصني وكاع راني نكسب نياتي، واكيد نشري مشتريات للبيت تاعي ونشارك حبيبات قلبي. هذه هي خواتاتي، نكون صريحه معاكم وما ندرك على خواتاتي حتى حاجة. ونقول لكم ربي يرزقني وربي يرزقكم من اوسع الابواب، وربي يفرجها علي ويفرجها عليكم ان شاء الله. نولوا لخواتاتي للوصفه تاعنا واللي هي البسبوسه. قلت لكم تجي غير بزوج حبات بيض وتقطع لك كمية ما شاء الله. درت فيها زوج تاع بيضات، مغرف تاع la vanille صغيرة، قرصة تاع ملح، كاس قل ربع سكر، كاس قل ربع زيت، كاس قل ربع حليب. درت فيها le zeste تاع الليم، ولا كانت عندك الليمه تاعك فيها الليم وكاع عصري اللي يعتبر كمحسن، ولا كان عندك السميد رطب ديري زوج كيسان تاع السميد رطب، ما كاش عندك السميد رطب ديري كاس ونص تاع السميد متوسط وتكملي النص الثاني بالفارينه. هذه هي خواتاتي. والحاجة اللي تطبعها خواتاتي ولا عندك في الدار تاني الكوكاو، كي يكون كوكاو مقلي بكشوره او مطحون تاني ديري كاس تاع كوكاو. انا ما كاش عندي خواتاتي، كان عندي غير واحد شوية تاع كوكاو معاه كاكاو مخلط، كنت سبق ودرته في الشامية، في الحشو تاع الشامية درته في التالي باش يعطيني ال goût ويعطيني اللون تاني. هذه هي حبيباتي. وقلت لكم تجي فيها زوج خميره الحلوى، نخلطوهم بال fouet، تدهني البلاطو تاعك بشوية تاع زيت وتغبريه بشوية سميد باش تاني من تحت تجي شابه وتجي مرمله وكاع، وديريها طيب من تحت تشعلي عليها من فوق. هذه هي الوصفة. ونفس نفس كيما حنا نقولوا l'astuce تاع الشامية، تكون الشربات عندك باردة وهي تكون سخونة وتسقيها وتجي مشربه حتى للقلب خواتاتي كيما شفتوا في اول الفيديو. والشربات بالنسبة للشربات راكم موالفين ديروها للشاميه، ديروها زعما راكم موالفين خواتاتي باينة، 3 كيسان تاع ما، كاس ونص سكر، و tranche تاع ليم، تحسبي 10 دقائق وطفي وديري شوية تاع مازهر. هذه هي الشربات خواتاتي. و surtout المازهر في البسبوسه يعطيك واحد الذوق خيالي خواتاتي. نتمنى من قلبي تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. هذه هي. ونقول لكم خواتاتي ما تبخلوش اختكم ب j'aime بتعليقاتكم الشابين الطيبة كما عودتوني حبيباتي بدعائكم الخالص من القلب لاي وحده واي اخت دعات لي، نقول لك ولك بالمثل ان شاء الله وزيادة واكثر. ونقول لكم ما تبخلونيش ب abonner وديروا لي اشتراك حبيبه قلبي، وربي يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله. ونشكركم بزاف خواتاتي اللي سقسيتوا على بنتي، قلتوا لي لا ريحت ولا ما ريحتش، وقلتوا لي ربي يشافيها. نقول لكم ربي يحفظكم والله يسلمكم، وربي يحفظ لكم وليداتكم ان شاء الله، وربي ينجحهم وتشوفوهم في المراتب العليا. حبيبات قلبي. الحمد لله راهي مليحة، راهي دايرة جبيرة في كتفها. قالت لي على 21 يوم نديروا لها خواتاتي ال contrôle ونشوفوا est-ce que تزيد تكمل بها ولا تنحيها لها. هذه هي، والحمد لله يا ربي. راكم عارفين خواتاتي دراري صغار، شغل راهي في الرقاد تتعذب كي ترقد بيها كي تنوض بيها وكاع. ايوا ما نعرف، راني غير نساعد فيها وراكم عارفين. هذه هي الحمد لله. انا اللي جاتني في القرد وما جاتنيش خواتاتي في راسها. انا كنت خايفة غير على راسها، ومازال خواتاتي ان شاء الله من ربي يجيب صحة الخير وكاع مازال ندير معروف ونخرجها خواتاتي للدراري ياكلوا برا، وربي يتقبل ان شاء الله. المعروف خواتاتي اي لاقي والصدقة تلاقي. هذه هي الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. واحد الاخت تاني نشكرها، طمنتني، قالت لي زعما ما تخافيش عليها، قالت لي انا تاني ولدي طاح لي، وقالت لي وعدا كاينه ولدها تقيه، قالت لي ولدي تقيه وكاع، قالت لي وزعما ريح normal، قالت لي وراه كبر دروك في عمرها 10 سنين ولا ماشي عارف، ما حسيتش. الحمد لله يا ربي، نقول لك طمنتي قلبي، ربي يطمنك ان شاء الله. هنا يا خواتاتي راني ساقي في الشامية تاعي، شوفوا تم تشرب خواتاتي. كي تكون الشامية البسبوسه، كي تكون البسبوسه تاعك ناجحة تم تشرب لك الشربات، ما تقعدش من الفوق. نتمنى من قلبي تجربوها وتعجبكم. اليوم نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم وكنت خفيفة عليكم. بغيت نفتح لكم قلبي خواتاتي ونحكي لكم هكا باش ما تقعدوش تقسوا عليا وتتهولوا عليا وكاع. بغيت نطمنكم كيما راكم تطمنوا عليا وتقسوا عليا. ان شاء الله ربي يحفظكم ويعطيكم حتى يرضيكم ويعطيكم ويمنيكم ان شاء الله يا ربي. المهم خواتاتي ما تنسونيش بال j'aime، نعرف بلي شحال وحده تتفرج وكاع وتنسى باش ديري لي j'aime، ديروا لي هذاك ال j'aime، ربي يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله. نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، غدوه نشارككم فيديو ان شاء الله ونشارككم افطوري حبيباتي، ونقول لكم صحة فطوركم صحة سحوركم، تهلاو لي في رواحكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.